Guys، شفت وحده شعرها حمر كثير لفتني نظري، محمس كثير اسالها شو سر جمالها. تعالوا تعالوا معي. Hi، sorry sorry، hi، sorry sorry، معك سمير هاشم من page دكتور Beauty. تشرفنا. بدي اقول لك، شو سر جمالك؟ اول شيء thank you. اكيد نحن ال base الحلو بناخذها من الاهل، thank you لهم، مع شوية تعديلات وميك اب وهيك قصص. Wow guys، كثير حلوه. ما بدي اسالك، عامله شيء عمليات تجميل او بوتوكس او filler؟ Yes، اكيد. فيني اعرف شو عامله؟ عامله منخاري و filler شفاف ودقن وهيك قصص. طيب، فيني اعرف ال price قد ايه تقريبا؟ وين عملتيهم؟ صراحة منخاري عملته من زمان بسوريا. Okay. شي 300 دولار اظن، ما بتذكر. ال filler شي 240. Okay، عملتيهم بسوريا؟ ها؟ لا، ال filler هون. Okay. بسوريا. طيب، بدي اقول لك nice to meet you، كثير حلوة اسم الله. Thank you. ميرسي كثير لك، bye.